أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا، وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك، ولا تخزنا يوم القيامة، إنك لا تخلف الميعاد. يا رب اجعل رزقي حلالا واسعا مباركا، وبارك لي فيما أعطيتني، واغفر لي ذنوبي ويسر لي أمري، إنك على كل شيء قدير. اللهم إني أحمدك حمدا كثيرا، وأشكرك شكرا كثيرا، يليق بجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، أسألك باسمك العظيم الأعظم أن ترزقني رزقا واسعا حلالا طيبا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا رزقا حلالا طيبا مباركا فيه، كما تحب وترضى يا رب العالمين. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك، وأغنني بفضلك عمن سواك، وارزقني رزقا طيبا لا ينفد، وارزقني بركات من السماء والأرض. اللهم إني أعوذ بك من زوال نعمتك، وتحول عافيتك، وفجاءة نقمتك، وجميع سخطك. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن، وأعوذ بك من العجز والكسل، وأعوذ بك من الجبن والبخل، وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير،
ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم اللهم يا ذا الرحمة الواسعة يا مطلعا على السرائر والضمائر والهواجس والخواطر لا يعزب عنك شيء أسألك فيضة من فيوضات فضلك وأنسا وفرجا من بحر كرمك اللهم ارزقني علما نافعا ورزقا واسعا وعملا صالحا وشفاء من كل داء يا من ترزق من تشاء بغير حساب رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما يا رب ارزقني رزقا حلالا طيبا واسعا وبارك لي فيما أعطيتني ولا تجعل الدنيا أكبر همي ولا مبلغ علمي واغفر لي ولوالدي وللمؤمنين والمؤمنات اللهم إني أسألك من فضلك العظيم وخزائنك التي لا تنفد ورحمتك التي وسعت كل شيء اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك وبارك لي في وقتي ورزقي وأهلي ومالي ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه قل إن ربي يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر ولكن
أكثر الناس لا يعلمون الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له إن الله بكل شيء عليم رب اجعلني لك شكورا ولك ذكورا ولك قواما لك مخبتا إليك أواها منيبا اللهم ارزقني رزقا واسعا طيبا مباركا يغنيني عن سؤال خلقك ويقربني إلى طاعتك ويعينني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك حسبي الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين وارزقني من لدنك رزقا كريما اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزله وإن كان في الأرض فأخرجه وإن كان بعيدا فقربه وإن كان قليلا فبارك وإن كان كثيرا فثبته وطيبه سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد يا رب اجعل رزقي حلالا واسعا مباركا وبارك لي فيما أعطيتني واغفر لي ذنوبي ويسر لي أمري إنك على كل شيء قدير اللهم إني أحمدك حمدا كثيرا وأشكرك شكرا كثيرا يليق بجلال وجهك وعظيم سلطانك اللهم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام
أسألك باسمك العظيم الأعظم أن ترزقني رزقا واسعا حلالا طيبا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا رزقا حلالا طيبا مباركا فيه كما تحب وترضى يا رب العالمين. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك وارزقني رزقا طيبا لا ينفد وارزقني بركات من السماء والأرض. اللهم إني أعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن وأعوذ بك من العجز والكسل وأعوذ بك من الجبن والبخل وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. اللهم يا ذا الرحمة الواسعة يا مطلعا على السرائر والضمائر والهواجس والخواطر لا يعزب عنك شيء، أسألك فيضة من فيوضات فضلك وأنسا وفرجا من بحر كرمك. اللهم ارزقني علما نافعا ورزقا واسعا وعملا صالحا وشفاء من كل داء يا من ترزق من تشاء بغير حساب، رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما. يا رب ارزقني رزقا حلالا طيبا واسعا وبارك لي فيما أعطيتني ولا تجعل الدنيا أكبر همي ولا مبلغ علمي، واغفر لي ولوالدي وللمؤمنين والمؤمنات. اللهم إني أسألك من فضلك العظيم وخزائنك التي لا تنفد
ورحمتك التي وسعت كل شيء. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك، وبارك لي في وقتي ورزقي وأهلي ومالي. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، ومن يتوكل على الله فهو حسبه. قل إن ربي يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر ولكن أكثر الناس لا يعلمون. الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له، إن الله بكل شيء عليم.